अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जैसा कि आप लोग को मालूम है कि आज तमाम किस्म के जादू के तोड़ के लिए हमारा रुक़िया पार्ट 2 रिकॉर्ड हो रहा है। इंशाअल्लाह पार्ट 1 उसका लिंक हम डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे इंशाअल्लाह। उसके साथ साथ इस पार्ट 2 को सुने। अल्लाह की तौफीक से किसी भी किस्म का जादू क्यों ना हो या किसी भी किस्म के जिन्नात का मामला हो, अल्लाह की तौफीक से, अल्लाह के फ़ज़ल से इंशाअल्लाह वो मामला टूट जाएगा। बावजू हो के सुबह शाम इस रुक़िये को पार्ट 1 और पार्ट 2 को आपने सुनना है, यकीन के साथ सुनना है कि अल्लाह का कलाम है। अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें इससे शिफा अता फरमाएगा। तो इंशाअल्लाह जब भी सुने बावजू हो के बिस्मिल्लाह पढ़कर आंखें बंद करके इस रुक़िये को सुने, इंशाअल्लाह अल्लाह आफ़ियत देगा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम मिन हमज़िही व नफ़्ख़िही व नफ़्ख़िही। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तब्बत यदा अबी लहब व तब मा अग़ना अन्हु मालुहु व मा कसब सयस्ला नारन ज़ात लहब व इम्रअतुहु हम्मालतल हतब फ़ी जीदिहा हब्लुम मिन मसद। तब्बत यदा अबी लहब व तब मा अग़ना अन्हु मालुहु व मा कसब सयस्ला नारन ज़ात लहब व इम्रअतुहु हम्मालतल हतब फ़ी जीदिहा हब्लुम मिन मसद। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। वक़दिमना इला मा अमिलू मिन अमलिन फ़जअलनाहु हबाअम मंसूरा। वक़दिमना इला मा अमिलू मिन अमलिन फ़जअलनाहु हबाअम मंसूरा। वक़दिमना इला मा अमिलू मिन अमलिन फ़जअलनाहु हबाअम मंसूरा। वक़दिमना इला मा अमिलू मिन अमलिन फ़जअलनाहु हबाअम मंसूरा। वक़दिमना इला मा अमिलू मिन अमलिन फ़जअलनाहु हबाअम मंसूरा। वक़दिमना इला मा अमिलू मिन अमलिन फ़जअलनाहु हबाअम मंसूरा। वक़दिमना इला मा अमिलू मिन अमलिन फ़जअलनाहु हबाअम मंसूरा। वक़दिमना इला मा अमिलू मिन अमलिन फ़जअलनाहु हबाअम मंसूरा। वक़दिमना इला मा अमिलू मिन अमलिन फ़जअलनाहु हबाअम मंसूरा। वक़दिमना इला मा अमिलू मिन अमलिन फ़जअलनाहु हबाअम मंसूरा। वक़दिमना इला मा अमिलू मिन अमलिन फ़जअलनाहु हबाअम मंसूरा। وقدمنا إلى ما عملوا من عمل
فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن شجرة الزقوم طعام الأثيم كالمهل يغلي في البطون كغلي الحميم خذوه فاعتلوه إلى سواء الجحيم ثم صب فوق رأسه من عذاب الحميم ذق إنك أنت العزيز الكريم إن هذا ما كنتم به تمترون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أذلك خير نزلا أم شجرة الزقوم إنا جعلناها فتنة للظالمين إنها شجرة تخرج في أصل الجحيم طلعها كأنه رؤوس الشياطين فإنهم لآكلون منها فمالئون منها البطون ثم إن لهم عليها لشوبا من حميم ثم إن مرجعهم لإلى الجحيم إنهم ألفوا آباءهم ضالين فهم على آثارهم يهرعون ولقد ضل قبلهم أكثر الأولين ولقد أرسلنا فيهم منذرين فانظر كيف كان عاقبة المنذرين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلما جاءهم الحق من عندنا قالوا إن هذا لسحر مبين. قال موسى أتقولون للحق لما جاءكم أسحر هذا ولا يفلح الساحرون. قالوا أجئتنا لتلفتنا عما وجدنا عليه آباءنا وتكون لكم الكبرياء في الأرض وما نحن لكما بمؤمنين. وقال فرعون ائتوني بكل ساحر عليم. فلما جاء السحرة قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم
به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه إن كنتم تعلمون سيقولون لله قل فأنى تسحرون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قال للملأ حوله إن هذا لساحر عليم يريد أن يخرجكم من أرضكم بسحره فماذا تأمرون قالوا أرجه وأخاه وابعث في المدائن حاشرين يأتوك بكل سحار عليم فجمع السحرة لميقات يوم معلوم وقيل للناس هل أنتم مجتمعون لأننا نتبع السحرة إن كانوا هم الغالبين فلما جاء السحرة قالوا لفرعون أئنا لناجعا إن كنا نحن الغالبين قال نعم وإنكم إذا لمن المقربين قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون فألقوا هبالهم وعصيهم وقالوا بعزة فرعون إنا لنحن الغالبون فألقى موسى عصاه فإذا هي تلقف ما يأفكون فألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون قال آمنتم له قبل أن آذن لكم إنه لكبيركم الذي علمكم السحر فلسوف تعلمون لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم أجمعين قالوا لا ضير إنا إلى ربنا منقلبون إنا نطمع أن يغفر لنا ربنا خطايانا أن كنا أول المؤمنين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قالوا إنما أنت من المسحرين قالوا إنما أنت من المسحرين قالوا إنما أنت من المسحرين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فلما جاءتهم آياتنا مبصرة قالوا هذا سحر مبين أكان للناس عجبا أن أوحينا إلى رجل منهم أن أنذر الناس وبشر الذين آمنوا أن لهم قدم صدق عند ربهم قال الكافرون إن هذا لساحر مبين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وقال موسى يا فرعون إني رسول من رب العالمين حقيق ألا أقول على الله إلا الحق قد جئتكم ببينة من ربكم فأرسل معي بني إسرائيل قال إن كنت جئت بآية فأت بها إن كنت من الصادقين فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين قال الملأ من قوم فرعون إن هذا لساحر عليم يريد أن يخرجكم من أرضكم فماذا تأمرون
قالوا أرجع أخاه وأرسل في المدائن حاشرين يأتوك بكل ساحر عليم. وجاء السحرة فرعون قالوا إنا لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين. قال نعم وإنكم لمن المقربين. قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون نحن الملقين. قال ألقوا. فلما ألقوا سحروا أعين الناس واسترهبوهم وجاءوا بسحر عظيم. وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون. فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون. فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين. وألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون. قال فرعون آمنتم به قبل أن آذن لكم إن هذا لمكر مكرتموه في المدينة لتخرجوا منها أهلها فسوف تعلمون. لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ثم لأصلبنكم أجمعين. قالوا إنا إلى ربنا منقلبون. وما تنقموا منا إلا أن آمنا بآيات ربنا لما جاءتنا ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مع المسلمين. ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله يبطل كل سحر. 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 بسم الله يبطل كل سحر مأكول. بسم الله يبطل كل سحر مأكول. بسم الله يبطل كل سحر مأكول. بسم الله يبطل كل سحر مشروب. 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 بسمك اللهم ابطل كل سحر مأكول ومشروب. بسمك اللهم ابطل كل سحر مأكول ومشروب. بسمك اللهم ابطل كل سحر مأكول مشروب. بسمك اللهم ابطل كل سحر مأكول ومشروب. بسم الله يبطل كل سحر معقود. بسم الله يبطل كل سحر معقود. بسم الله يبطل كل سحر معقود. بسم الله يبطل كل سحر مرشوش. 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 بسم الله يبطل كل سحر مدفون. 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 بسم الله يبطل كل سحر محروس. بسم الله يبطل كل سحر محروس. بسم الله يبطل كل سحر
محروس بسم الله يحرق كل سحر محروس بسم الله يحرق كل سحر محروس بسم الله يحرق كل سحر محروس اللهم ابطل كل سحر مدفون عند البيوت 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 بسم الله يبطل كل سحر مدفون تحت الأتاب بسم الله يبطل كل سحر مدفون تحت الأتاب بسم الله يبطل كل سحر مدفون تحت الأتاب اللهم ابطل كل سحر مدفون في القبور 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 اللهم ابطل كل سحر في قبر اللهم ابطل كل سحر في قبر اللهم ابطل كل سحر في قبر اللهم ابطل كل سحر في ميت في قبر اللهم ابطل كل سحر في ميت في قبر اللهم ابطل كل سحر في ميت في قبر اللهم ابطل كل سحر منثور اللهم ابطل كل سحر في اللهم ابطل كل سحر منثور اللهم ابطل كل سحر منثور اللهم ابطل كل سحر في عطر أو بخور اللهم ابطل كل سحر في عطر أو بخور اللهم ابطل كل سحر في عطر أو بخور اللهم ابطل كل سحر مشموم في عطر أو بخور اللهم ابطل كل سحر مشموم في عطر أو بخور اللهم ابطل كل سحر مشموم في عطر أو بخور اللهم ابطل كل سحر مكتوب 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 اللهم ابطل كل سحر بدم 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 كتبوه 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 اللهم ابطل كل سحر سفلي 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 اللهم ابطل كل سحر قديم قوي خفي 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 اللهم ابطل سحر الكواكب والنجوم اللهم ابطل سحر الكواكب والنجوم اللهم ابطل سحر الكواكب والنجوم اللهم ابطل سحر عباد الكواكب والنجوم اللهم ابطل سحر عباد الكواكب والنجوم اللهم ابطل سحر عباد الكواكب والنجوم اللهم ابطل كل اسحار اليهود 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 والنصارى
والنصارى والبؤذيين. اللهم ابطل كل أصحاب اليهود والنصارى والبؤذيين. اللهم ابطل كل أصحاب اليهود والنصارى والبؤذيين والهندوس إنك أنت القوي العزيز. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم ابطل كل سحر على صورة صنعوه. اللهم ابطل كل سحر على صورة صنعوه. اللهم ابطل كل سحر على صورة صنعوه. اللهم ابطل كل سحر في تمثال صنعوه. اللهم ابطل كل سحر في تمثال صنعوه. اللهم ابطل كل سحر في تمثال صنعوه. اللهم ابطل كل سحر في تمثال. اللهم ابطل كل سحر في تمثال. اللهم ابطل كل سحر في تمثال ربطوه. اللهم ابطل كل سحر في تمثال ربطوه. اللهم ابطل كل سحر في تمثال ربطوه. اللهم ابطل كل سحر في تمثال دفنوه. اللهم ابطل كل سحر في تمثال دفنوه. اللهم ابطل كل سحر في تمثال دفنوه. اللهم ابطل كل سحر في خيط عقدوه. اللهم ابطل كل سحر في خيط عقدوه. اللهم ابطل كل سحر في خيط عقدوه. اللهم ابطل كل سحر في خيوط عقدوه. اللهم ابطل كل سحر في خيوط عقدوه. اللهم ابطل كل سحر معقود مربوط. اللهم ابطل كل سحر معقود مربوط. اللهم ابطل كل سحر معقود مربوط. اللهم ابطل كل سحر من أجزاء الحيوان صنعوه. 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 اللهم ابطل كل سحر في شعر عقدوه. اللهم ابطل كل سحر في شعر عقدوه. اللهم ابطل كل سحر في شعر عقدوه. اللهم ابطل كل سحر من آثار المسحور صنعوه. اللهم ابطل كل سحر من آثار المسحور صنعوه. اللهم ابطل كل سحر من آثار المسحور صنعوه. اللهم ابطل كل سحر من ملابس المسحور ربطوه وعقدوه. اللهم ابطل كل سحر من ملابس المسحور ربطوه وعقدوه. اللهم ابطل كل سحر من ملابس المسحور ربطوه وعقدوه. اللهم ابطل كل سحر بدم كتبوه. اللهم ابطل كل سحر بدم كتبوه. اللهم ابطل كل سحر بدم كتبوه. اللهم ابطل كل سحر بدم امرأة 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 صنعوه. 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 اللهم ابطل كل سحر بذهب أو فضة أو نحاس أو زئبق صنعوه. اللهم ابطل كل سحر بذهب أو فضة أو نحاس أو زئبق صنعوه. اللهم ابطل كل سحر بذئبق استجلبوا به الشياطين. اللهم ابطل سحر الأزواج. اللهم ابطل سحر الأرواح. اللهم ابطل سحر الأرواح. اللهم ابطل سحر الأرواح. اللهم ابطل سحر قلب العقول. اللهم ابطل سحر قلب العقول. اللهم ابطل سحر قلب العقول. اللهم ابطل سحر الجنون. اللهم ابطل سحر الجنون.
الخمول. اللهم ابطل سير تفريق الأزواج. اللهم ابطل سير تفريق الأزواج. اللهم ابطل سير تفريق الأزواج. اللهم ابطل سير الطلاق. اللهم ابطل سير الطلاق. اللهم ابطل سير الطلاق. اللهم ابطل أسحار الطلاق والفرقة والبغضاء. اللهم ابطل أسحار الطلاق والفرقة والبغضاء. اللهم ابطل أسحار الطلاق والفرقة والبغضاء. اللهم ابطل سير البغضاء. اللهم ابطل سير البغضاء. اللهم واجعل في سير الطلاق وزيادة في المحبة. اللهم واجعل في سير الطلاق زيادة في المحبة. اللهم واجعل في سير الطلاق زيادة في المحبة. اللهم واجعل في سير التفريق بين الأزواج. اللهم واجعل في سير تفريق الأزواج زيادة في المحبة والمودة. اللهم واجعل في سير تفريق الأزواج زيادة في المحبة والمودة. اللهم واجعل في سير تفريق الأزواج زيادة في المحبة والمودة. اللهم ابطل أسحار المحبة. اللهم ابطل أسحار المحبة. اللهم ابطل أسحار المحبة. اللهم ابطل أسحار المحبة والمحرمة. اللهم ابطل أسحار المحبة المحرمة. اللهم ابطل أسحار المحبة والمحرمة. اللهم ابطل أسحار الزنا. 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 اللهم ابطل أسحار الوقوع في الزنا. اللهم ابطل أسحار الوقوع في الزنا. اللهم ابطل أسحار الوقوع في الزنا. اللهم ابطل كل سير على القلوب. اللهم ابطل كل سير على القلوب. اللهم ابطل كل سير على القلوب. اللهم ابطل كل سير يغير القلوب. اللهم ابطل كل سير يغير القلوب. اللهم ابطل عقد المحبة. اللهم ابطل عقد المحبة. اللهم ابطل عقد المحبة. اللهم ابطل سير تعتيل الأزواج. اللهم ابطل سير تعتيل الزواج. اللهم ابطل سير تعتيل الزواج. اللهم ابطل سير العنوسة. اللهم ابطل سير العنوسة. اللهم ابطل سير العنوسة. اللهم ابطل سير البوار. اللهم ابطل سير البوار. اللهم ابطل سير البوار. اللهم ابطل سير صرف الأزواج. اللهم ابطل سحر صرف الأزواج. اللهم ابطل سحر صرف الأزواج. اللهم ابطل أسحار الجان. اللهم ابطل أسحار الجان. اللهم ابطل أسحار العاشق. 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 اللهم ابطل سير العاشق من الجان. اللهم ابطل سير العاشق من الجان. اللهم ابطل أسحار المرض. اللهم ابطل أسحار المرض. اللهم ابطل أسحار السرطان. اللهم ابطل أسحار السرطان. اللهم ابطل أسحار الجنون. اللهم ابطل أسحار الجنون. اللهم ابطل أسحار الجنون. اللهم ابطل سير الوسوسة. اللهم ابطل سير الوسوسة. اللهم ابطل سير الوسوسة. اللهم ابطل سير الوسوسة. اللهم ابطل سير عدم الإنجاب. اللهم ابطل سير عدم الإنجاب. اللهم ابطل سير عدم الإنجاب. اللهم ابطل سير الإسقاط.
اللهم ابطل سعر المسقاط، اللهم ابطل سعر المسقاط، اللهم ابطل سعر العقم، اللهم ابطل سعر العقم، اللهم ابطل سعر العقم، اللهم ابطل اسحار العقم والنزيف، اللهم ابطل اسحار العقم والنزيف، اللهم ابطل اسحار العقم والنزيف، اللهم ابطل اسحار النزيف، اللهم ابطل اسحار النزيف، اللهم حل كل عقد في الارحام، اللهم حل كل عقد في الارحام، اللهم حل كل عقد في الارحام، اللهم حل كل عقد في الارحام. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد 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 ومن شر حاسد إذا حسد. قل أعوذ برب الناس، قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب إن الله كان عزيزا حكيما.